الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. فاتقوا الله عباد الله، واغتنموا هذا الشهر المبارك للتوبة والرجوع إلى الله، فإن الله سبحانه يدعو عباده المقصرين بقوله: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. إن هذا الشهر المبارك لهو أعظم فرصة ليتوب عاصي ويؤوب قاتل ويهتدي ضال. ألا فاعلم أيها الباحث عن التوبة، ألا فاعلم أيها الباحث عن التوبة أن ثمة بشرى بشر بها النبي صلى الله عليه وسلم، بشر بها النبي صلى الله عليه وسلم كل تائب بقوله: ما من رجل يذنب ذنبا ثم يقوم فيتطهر فيحسن الطهور ثم يستغفر الله عز وجل إلا غفر الله له. ثم تلا: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. ألا إن الوقوع في الزلل عيب ظاهر، غير أنه ليس هو كل العيب، وإنما العيب كل العيب والشين كل الشين في منادمة الخطأ والإصرار عليه والاستنكاف عن الرجوع إلى الحق. ولقد ضرب لنا السلف الصالح أفضل الأمثلة في الشجاعة حينما أعلنوا رجوعهم إلى الحق، رغم أن الواحد منهم قبل تراجعه يرى أنه قد تناهى اجتهاده إلى غاية ما بعدها له مذهب. وقد كان من أشهر هؤلاء ابن قتيبة وأبو الحسن الأشعري وأبو المعالي الجويني وأبو حامد الغزالي وابن عقيل وابن القيم وغيرهم كثير. كلهم لم يمنعوا أنفسهم الاعتراف بالزلل والرجوع إلى الحق عند ظهوره، بل رجعوا بالتهمة على أنفسهم، لأن كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم لا يهديان إلا إلى الحق. ألا فليتق الله أولئك المتهورون المجازفون بأنفسهم ومجتمعهم إلى ما لا تحمد عقباه، وليعلموا أن حالهم يصدق عليها قول ابن القيم بأنهم كمثل عميان خلوا في ظلمة لا يهتدون سبيلا، فتصادموا بالأكف والعصي، فلا ترى منهم إلا مشجوجا أو مفجوجا أو مقتولا. وقد يتسامع عميان أمثالهم فيلجون الظلمة كسابقيهم، فلا يزداد الصياح إلا عويلا. فالبدار في اللحاق بركب موعودين بالعفو والصفح في الدنيا والآخرة، كما وعد الرحمن أولئك بقوله: إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الشرك والمشركين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأعمال يا حي يا قيوم. اللهم أصلح له بطانته يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.